شبكن جمدتوا؟ شو بدك يعني ساوي؟ إذا جبتي ولد رح يكون اسم ستة ناهد وستة الثاني هناء. شو بدك يعني أعمل لك أرقص لك يعني؟ طولي بالك أمي، ما بيجوز الحكي. ريتو إن شاء الله ألف مبروك، بس معلش ما تواخذيني وربي في براسي ألف شغلة. الله يبارك فيك أخي وخلينا إياك. حبيبتي أنا كثير انبسطت لك، إن شاء الله بتقوموا بالسلامة أنت والبيبي. الله يسلمك. هذا اليوم اللي كنت آكلة هم، إذا جبتي بنت رح يسميها هناء على اسم أمه، ما في كلام. وإذا صبي رح يسميه على اسم أبوه. يعني أنا حفيدي غازي الصغير. يا سلام، أنا ناهد عمران، حفيدي غازي شيخ الجبل.